مرحبا بكم مرة في القناة ما عرفتش راسي شنو كنقول. مرحبا بكم مرة أخرى في القناة. عرفت راسي غبرت بزاف، ولكن غير سمحوا لي. طلبتوا مني باش نصور شي فيديوهات، راني كنوجد باش نصورهم ان شاء الله، ولكن ما بغيتش غير نصور وصافي. بغيت تكون شي حاجه اللي هي زوينه وتعجبكم باش نصورها. المهم دابا انا جيت لكم بواحد الوصفه هنايا اكله نقدروا نستعملوها في الغداء في العشاء، ما كاينش المشكل. كتجي بنينه وسهله بزاف كاع. زعما كنتيقوا فيا ملي غادي توجدوها ان شاء الله ما غاديش تسخاو بها، غتوليو فين ما تكونوا باغيين تاكلوا شي حاجه وعكزانين باش ديروها ولا طيبوها غادي ديروها هي. المهم هنا غادي هذا اللي عندي هنا لدان. انا لدان كنغسلو من قبل، كندير ليه الخل والملح باش تحيد منه دوك الصفوريه، راك عارفين الدجاج. وعاد كنبدا نقطعو كنحيد منه نيت داكشي اللي زايده، ديك الشحمه اللي كتكون زايده فيه داكشي كنحيدها. فاش هنا لدان غادي نقطعو بواحد الطريقه اللي هي كبيره، مربعات كبار، باش حيت نديرو في القطبان ما كيكونوش فيه القطع بزاف. داكشي علاش خاصك دير قطع اللي هما كبار باش يشبعوا نيت ويكونوا عاطين العين. وكنديروا نيت هاد الوصفه كنديرها في المقله، كنقدر نديرها حتى في المقله، ولكن كنقطع لدان قطع صغيره كيجيو زوينين صغار في المقله. وتما في لوبول غادي تشوف واحد الكره تمايا خضراء، هذيك راه بصله خضاريه كنقطعوها حنا من قبل في الدار، كتكون مقطعه واجده ومديوره في الفريغو باش تجي سهله في الطياب، ما تبقاش تعكس. قطع البصله عاد نقيها قطعها وداكشي، لما تكون مقطعه من قبل كنديرها في لوبول. كنجبد هي الاولى باش كتبقى تطلق وتطرخه، وكنقطع من موراها لاداند صافي. ملي كنكمل لاداند في التقطاع كنبدا نزيد في العطريه. هنا درت واحد معلقه ديال الملح، نص معلقه ديال الملح على قبل نتوما الذوق ديالكم. كنزيد عليه سكينجبير كندير غير شويه، غير راس معلقه، ما كامل نص معلقه ما عامرش كاع. التحميره كندير 2 المعالق، وكنزيد شويه حيت كيعجبني اللون ديال التحميره، كيجي احمر داكشي كيجيني زوين. ما عزيزش عليا ناكل شي حاجه بيضاء. الابزار كندير انا على حساب الذوق ديالي، ما عزيزش عليا داكشي حار بزاف، ماشي ما حارش بزاف، ما عزيزش عليا داكشي حار كاع. والخرقوم كندير نص معلقه ديال الخرقوم. وبالنسبه لي انايا عزيز عليا نزيد الزعتر. هنا غادي ندير معلقه ديال الزعتر، كيعجبني بزاف الزعتر في العدن. من موراها غادي ندير الصوجه. زعما كاين الصوجه كتعطي واحد البنه زوينه بزاف في العدن، كتعطي مذاق اللي هو زوين. واخا ديروا اللي درتو الزعتر والصوجه كيعطي واحد المذاق زوين. هنا مايونيز انا كنستعملو بزاف، سواء في العدن سواء في اي حاجه كندوز به، اي حاجه صايبته كندوز بها مايونيز. وكندير الموطارد، كندير 2 معالق ديال الموطارد. ايوا وكندير الثومه ضروريه، كتعطي واحد البنه هي اللي هي زوينه بزاف. وكندير الثومه صافي. غادي ندير بابي سولوفان، زيت العود نسيتو كنزيد زيت العود، وكنخلطهم مزيان باش كينسجموا مع بعضياتهم. دوك لي زانغريديون كيدخلوا في العدن وكيجيو بنان زعما كاين. انا غنبقى نحرك فيهم مزيان حتى تدخل العطريه في العدن، ومن بعد كندير لهم بابي سولوفان كنغطيهم وكنخليهم يرتاحوا شويه. قد ما خليتو يرتاحوا قد ما مزيان. المهم تخليو دوك المكونات دوك المقادير يدخلوا في العدن، العطريه تدخل في العدن مزيان. وكنحطو في الثلاجه حتى بما فاش نبغي نطيبو، وعاد نجبدو ديك الساعه ونطيبو، ما كاينش مشكل. من بعد ما كيرتاح لدان في الثلاجه وكتوصل وقت العشاء كي خاصنا ناكلو، كنبدا نعمر في القطبان. انا هنا كل قطيب درت فيه 6 ديال القطع، وشفتوا القياس كيفاش قطعتهم، هما كيبان هنا القياس. درت 6 ديال القطع في كل قطيب، وعطاني في الاخر عطاوني 9 القطبان. انا هنايا اللي غادي يسولني على شحال ديال العدن، هنا
خديت 15 درهم ديال لادان. المهم درتو منها على شكل قضبان، عاوتاني نتوما على حساب كيفاش غادي تقطعوهم، الحجم اللي غادي ديروا فيه القطع على حساب شحال غادي يعطيوكم ديال القضبان. صافي غنبقى هكا حتى نكملوا القضبان كاملين وغادي تكملوا. القضبان غادي نوجدهم في آلة ديال البانيني اللي هي كتنفع بزاف وصالحه في كل شيء، زعما تسخني فيها الخبز، طيبي فيها القضبان، ديري فيها اي حاجه، يعني زعما كاين كتنفع تبارك الله عليها نافعانا. هنا غادي نخلي القضبان يطيبوا مره مره، غادي نقلبهم باش ما يتحرقوش ليا، ونخليكم دابا. هنا القضبان ما غنديرهمش بوحدهم، غنرافقهم بهاد الروز كنديروه بواحد الطريقه اللي هي زوينه بزاف وكيجي لذيذ. كنسلقوا الروز عادي مع شويه الزيت وشويه الملحه، وكنشحروا تاني في بلاصه اخرى البصله مع العطريه وكنخلطوهم. هنا البصله قطعتها قطع صغار بزاف ودرتها تشحر مع شويه الزيت باش ما يجيش ليدان بزاف. كندير غير شويه الزيت، زدت الملحه، الابزار والتحميره بطبيعه الحال ثاني باش تعطي اللون، كاين ما تقويوش بزاف التحميره هنا، وشي نص معلقه ديال الثومه، وكنبقى نخلط فيهم مزيان حتى كيتشحروا على خاطرهم وما يبقاش الزيت بزاف. وكتكون هذه هي العشيوه ديالنا، القضبان مع الروز هنا صافي مني تسلق. ونسيت ما قلتش لكم الروز ما تسلقوش بزاف، خاصو يبقى شاد فراسو، يبقاو دوك الحبيبات ديال الروز ماشي قاصحين بزاف، المهم يبقاو شادين فراسهم، ما يجيش كيتلصق ومعجن. صافي مني كيتسلق كنخلطو مع ديك البصله اللي تشحرت، كنخلطهم مزيان. وهنا سلقت بيضه وحكيتها من فوقهم، زعما راه كيجي بنين بزاف، غير ثقوا بيا وجربوه ما غتندموش. ودرنا غير باش ندوزوهم باتاي وتما شويه الكيتشوب، حيت المايونيز قاعده ضروري ندوز بشي حاجه. وبالصحه والراحه ومرحبا بكم في اي وقت.